اخواتي، بس وقعت قدامي صفقه ما ينفعش تتعوض. خلينا نقول في البدايه مسا على الناس الجميله الكويسه، بسم الله ولا حول ولا قوه الا بالله، اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيب الله. بشارككم يومياتي بكل تفاصيلها، وهوريكم صفقه النهارده. عاوزاكم تحطوا لايكات كتير وتشيروا الفيديو في كل مكان، ولو انت جديده يا ست الكل تشتركي في القناه وتفعلي زرار الجرس عشان يوصلك زغروطه من قناتي، اشعار بكل لايف او بوست او فيديو جديد بمشيئه الله هقدمه معاكم. طبعا الاسعار النهارده دي تعتبر صفقه ما تتعوضش يعني، وكفايه ان انا اللي منقيه كل حاجه فيها، يعني ذوقي بقى ذوقي وما ادراكم ما ذوقي. مش عارفه صراحه ذوقي هيعجبكم ولا لا، بس خلينا نشوف مع بعضين. خلينا نسمي الله ونطلع اول حاجه جبتها الجاكيت ده. بصوا شكله خطير يا اخواتي، خطير. بصوا طوله، هو طبعا جاكيت طويل وبفرو كده من هنا، والبطانه بتاعته هو مستورد بس غالبا هو صيني، بس مش عارفه الماركه بتاعته ايه، انا ماليش قوي في اسامي البراندات فمش عارفه الصراحه. وده كده شكله اهو مليان حركات كده وحبشتكنات، وجاي من هنا كده في جيب، وبصوا الشكل تحفه، طويل وجاي من هنا كده على يعني مش عارفه زي الفستان كده بيبقى منفوش كده من تحت، او جاي بكسر كده، فالصراحه شكله تحفه قوي في اللبس. ومن ورا في كده في الكبسولتين دول، والصراحه هو كله قصات كده وكله حركات. وطبعا الكابتشو اللي فيه ده طبعا انتوا عارفين ان انا اصلا كنت عاوزه انزل الوكاله عشان خاطر عموري وتيتويا، حلو الكلام. فعايزه اقول لكم ان انا بصوا لفيت لفه مش طبيعي والله العظيم بجد، يعتبر جبت الوكاله من شرقها لغربها عشان خاطر الاقي فيها حاجه تكون مناسبه لابني والمقاس وكاله في اول الموسم او اول السيزون. يعني مثلا لو خلاص الشتاء بتخلص وهم بداوا يفرشوا صيفي، بتجيبي حاجات حلوه جدا وبتكون سعرها رخيص. لو انت رحتي برضو في نهايه الصيف وفي بدايه الشتاء بتجيبي من هناك حاجات حلوه قوي وبرده سعرها بيكون رخيص. اما لما بتنزلي في وسط الموسم ما بتلاقيش حاجات قد كده، وبتلاقي الحاجه سعرها. وروحت يعني وكده اكتشفت ان هو بيتلبس على الوشين. فبصوا هو شكله المفروض ده يلبس 4 سنين. عايزه اقول لكم ان هو جاي على ابني بحر، وانا الصراحه مش عارفه المقاس مظبوط يعني، فطلع كبير قوي عليه. بصوا هو بيتلبس على الوشين، وش كحلي كده، هو على فكره مش تقيل يعني، هو بامب بس اللي هو المستورد الخفيف ده. بصوا واللون ده كمان، اللون ده بقى خطير، عجبني قوي اللون ده، وشكله الصراحه حلو يعني، شكله شبابي كده مش اطفالي يعني، اللي هو ساده خالص. والسوسته بتاعته طبعا بتتقفل برده على الوشين، والتيكت بتاعه ده بيدخل جوه الجيب، لان هو ايه يا لولي، انا عارفه ان هو بالنسبه للوكاله ممكن يكون سعره غالي شويه، فده سعره 200 جنيه 200 جنيه. طبعا الجواكت بره اسعارها نار، والحاجه ولعت في كل حته مش بس في الوكاله يعني. بس الميزه ان هناك الحاجه غسيل ولبس بتكون براند، فبتعيش معاكي سنين طويله. فده شكله اهو، هو طويل طبعا وكبير، فغالبا كده هنسيبه ان شاء الله للسنه الجايه. كنت هتجنن ويطلع مقاسه، بصوا المنظر. كبير قوي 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 الصراحه يعني، هو عجب قطع كده اهو، ده كده شكله مش عارفه ليه من تحت فيه الحته دي جاي كده في حته كده مش باستك يعني، زي ما يكون بيتضيق على الوسط او بيتقفل من جوه، برده مش فاهمه ايه فكرته. وفي طبعا يعني سوسته بجيب، ومن عند السوسته من هنا في رسمه القلوب دي، هو اصلا بناتي فالصراحه تحفه، شكله حلو قوي. بصوا وده الظهر بتاعه برده في قلب هنا زي طبعه كده، بصراحه شكله يجنن. شكل الجاكيت ده كمان كبير عليها شويه، بس فيه حركه كده من جوه حلوه قوي. حركه الكم دي عامله زي اسوره كده لما تلبسها داخليه، فبتبقى قافشه على الايد. فالجاكيت حتى لو كبير زي كانه بيكون متشمر من هنا، فبيبقى عامل زي البامب كده، فالصراحه بيبقى شكله جميل يعني، بيبقى منفوخ كده شكله حلو. فنسيت اقول لكم على حركه الكم الداخليه دي، حلوه قوي يا بنات، تحفه الصراحه. طبعا هناك الجواكت اشكال والوان، بس انت وشطارتك يعني، اهم حاجه تفرزي الهدوم كويس، تجيبي انضف حاجه معروضه، ما يبقاش فيها ديفوهات. طبعا في اسعار ارخص من اللي انا قلتها في الجواكت دي كتير، بس بتبقى ايه مستهلكه او فيها ديفوهات، فانت بتنقي. انا عن نفسي بنقي انضف حاجه حتى لو اغلى في السعر، فاهميني؟ خدي يا توتي البسي كده، تعالي هنا تعالي هنا. الجاكيت بتاع تيتويا
على فكره هو مش يعني معقول، هو كبير بس في الشكل شكله تحفه الصراحه، يعني شكله حلو قوي. بصوا شكله من على بعيد كده بس اهو، شكله جميل الصراحه، حلو قوي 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 وخامته تجنن. عايزه ايه؟ عايزه ايه؟ البسي الكابتشو الداخلي بتاعك بس، يلا امشي. حلو حلو يا توته، لونه خطير. وطبعا يا اخواتي ما نسيناش الست لولي، فجبت لها البلوفر ده. بصوا شكله قمر ازاي، شكله حلو قوي. احنا اصلا مش بنخرج كتير، فالصراحه يعني ما رضيتش ان انا اجيب حاجات كتير قوي مش هتتلبس وهتتركن في الاخر. انا بس كنت مهتميه ان انا اجيب لعموري حاجه، والحمد لله الحمد لله طلعت كبيره يعني، اللهم لك الف حمد وشكر لك يا رب. فجبت البلوفر ده وده سعره 100 جنيه، والصراحه محتاره فيه، مش عارفه هو بناتي ولا ولادي. بصوا هو شكله قمر قوي، في الزرافات دي كده، بصوا زرافات وكمان كور كده، شكله الصراحه لذيذ قوي ولونه كحلي، هو يليق ولادي وبناتي. فانا هلبسه لعموري عشان الحضانه وكده، وتقيل يعني فارو الصراحه، خامته تجنن. الجاكيت على عمر بحر بحر. عايزه اقول لكم ان جاكيت تيتويه يعني مقاسه على عمر مظبوط جدا، ولما لبسه عليه كان شكله حلو، بس طبعا ده بناتي فمش هعرف البسه له. المهم يا اخواتي ان انا ما نسيتش نفسي، انا والله ما كنتش يعني مش نازله مخصوص عشان اجيب ليا حاجه، بس بالمره بالصدفه كده اللي لقيته جبته. المهم بقى انا جبت البنطلون القمر ده، حلو قوي قوي يا بنات، وفي اللبس شكله الصراحه يجنن. هو قطيفه كده بس مش قطيفه متبطنه، قطيفه عاديه ماشي. هو صنع في الصين برضو، ورجله كده شلستون واسعه وشكله عسل. انا بحب قوي البنطلون اللي حجره يبقى طويل بالشكل ده، فبيبقى شكله شيك في اللبس. بصوا منظره شكله حلو قوي. فده سعره 100 جنيه، بنطلون ده ب100. البلوفر ده شكله قمر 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 قمر، شكله حلو قوي في اللبس وتقيل قوي قوي ويدفي. فبصراحه يا بنات يجنن، ولونه طبعا لونه خطير كده ومطرقع ونزل موضه، فعجبني الصراحه. انا جايباه في نيتي ان انا البسه في البيت، وحسيت ان هو يبقى لايق على البنطلون الكشمير اللي وريته لكم، ان حاجه تقعدي بيها في البيت يعني. فبصوا منظره شكله عسل قوي. وطبعا في هنا لولي، بصوا كله لولي كده لي، فشكله عسل قوي يا بنات. الحاجه اللي انا جبتها كلها على بعضها كام، عشان طبعا انا حسبتها وقتها وعرفت التوتال اللي انا دفعته والمبلغ كله، لان طبعا انت لما بتروحي بتلاقي اسعار بقى متفاوته واستندات كتير. وطبعا كل لما الاستند يكون الحاجه اللي عليه نظيفه وما فيهاش اي ديفوهات، وعلى فكره احيانا بيكون في هناك حاجات بالتيكت بتاعها وبتكون جديده فعلا. يقال ان الحاجه هناك بتبقى اغلبيتها جديده، وبيبقوا شايلين من عليها التيكيتات عشان ما تدخلش بجمارك عاليه وكده. ففي ناس كتير بتقعد تقول كده يعني من البياعين، بس انت ليكي نظره يعني بتبقي عارفه الحاجه اللي بتدفعي فيها فلوس هل هي حاجه تستاهل الفلوس دي ولا لا. فطبعا الحاجه هناك براندات وبتعيش غسيل ولبس حرفيا. فخلاص كده ده وريته لكم اهو. واخيرا وليس اخيرا جبت البتاع القمر ده. بصوا يا بنات شكله عسل قوي، هو زي تونك كده وطويل طويل قوي يعني لغايه قبل الركبه تقريبا او لغايه الركبه، وفي من هنا كده جيبين. طبعا هو يعني مش تقيل قوي يعني مكتوب على التيكت بتاعه ان هو من استراليا، فهو اكيد برضو براند، بس يعني الحمد لله الحمد لله ما اقولكوش على البراندات، يعني ما اقولكوش ان انا قد ايه بفهم في البراندات. فهو شكله الصراحه مقاس كبير قوي يعني. بصوا عامل ازاي، بصوا خامته لكرة كده بتتمط بطريقه مش طبيعيه، انا مش عارفه هيروح فين تاني. وعلى فكره هو بيدفي برغم ان هو مش تقيل، بس شكله في اللبس خطير. لونه اللي هو اللون اللي عقلي عشان اشيلها ماشي، وهي متضايقه ان انا سايباها. المهم يعني اخر حاجه بقى جبتها من هناك، جبت شرابات. ما تسالونيش ليش معنى الوكاله، والله انا لقيتها بالصدفه، فالصراحه كنت محتاجه شرابات، اللون بيقع منها والشرابات بتقع منها، فلما صدقت الصراحه الاقي حاجه قدامي بالصدفه واشتريها. هو الماركه بتاعته اسمها سولو، فانا مش عارفه يعني هي ماركه حلوه ولا لا، بس الصراحه يعني نظيفه يعني تقيله، وخامته بصوا خامته حلوه قوي. سعره 10 جنيه الواحد، اي مقاس على فكره. وجبت لها كمان اللون القمر ده، لونه كده بيج في قلوب بينك واسود، الصراحه تحفه. وجبت الموري طبعا ما نسيتوش عشان الحضانه، جبت له اللي هو الشراب الانكل، او لا مش الانكل، اللي هو بيبقى طويل شويه صغيرين كده،
برضو لون بيج ولون اورنج عشان هم عندوش اللون ده، وخامتهم تجنن الصراحه، واللون الاقوى، فكل واحد فيهم ب10 جنيه. فالصراحه تحفه، عجبوني قوي كخامات يعني. بس والله دي كانت صفقة النهارده، يا رب تكون عجبتكم. توتال الحاجات اللي اشتريتها كلها بعد ما حسبتها بالظبط كده سعرها دخل في 1100 وكسور، 1100 وحاجة. فبالنسبة طبعا لأسعار بره انت هتجيبي بيهم حاجتين بس، فالواحد شهيص نفسه كتير صراحة. فصفقة النهارده خطيرة وما تتفوتش. وطبعا انت وذوقك والاستندات مغرقة الدنيا هناك، بتلفي على قد ما تقدري وبتختاري الحاجات المناسبه ليكي ولأولادك وتشهيصي العيله كلها بالمره لو حابه. فزمان طبعا الاسعار كانت هتقولي لي امال ايه الاسعار اللي بنسمعها 10 جنيه و20 جنيه و15 جنيه و30 و40 والكلام ده؟ هقول لك موجود هناك، موجود كل الاسعار اللي انت تتخيليها، بس يعني زي ما قلت لك كل سعر بتلاقي الحاجه بتاعته بتكون انضف، لان هما يعني مفيش حد عبيط، محدش هيحط لك حاجه ب10 جنيه او ب20 جنيه وهتكون مش مستهلكه او ما فيهاش دفوات، مستحيل طبعا. فانت بقى ومقدرتك والله، عايزه تجيبي من استندات غاليه براحتك، عايزه تجيبي من استندات رخيصه براحتك، الوكاله مليانه بصي من كل لون يا باتيستا. وبس والله ده كان فيديو النهارده، يا رب يكون عجبكم. ما تنسونيش بدعواتكم تحطوا لايكات كتير، واسيبكم في حفظ الله ورعايته. مع السلامه.